الحانوت الاول، زعما الحوايج كيكونوا عارفين. واحد الحانوت قلتها، قال لي لا خويا، ويعيط لي بحال هكا، يا خويا خويا. قلت ليه شنو؟ قال لي خويا انت مروكي ياك؟ قلت ليه اه مغربي. قال لي شوف، انا راه فايت مشيت للمروك، انت شوف داكشي اللي راك تحوص عليه هنا في الجزائر راه ما كاين. قال لي انا عرفت كتحوص عندكم les cafés كبارين. قال لي راه، قلت له واش الجزائر؟ قال لي شوف، من الجزائر من هنا ما عرفتش ما شحال هما عندهم من stop ل stop، ما حنا من طنجة القويره من stop ل stop. قال لي شوف، من stop ل stop، قال لي راه والو. قال لي يا خويا اسمح لنا تمشي للمغرب ولو. قلت له خويا نبارطاجيو لكم من المغرب، حنا ما عندناش مشكل والله. وتوصل عندنا واحد الويفي دابا هذاك الابيض، عرفتي شنو هو؟ ترى بنادم في مغنيه كان connecté بال réseau ديالنا. واش هما ما عارفينش هادشي هذا؟ كان مغنيه بنادم تيمشي مغنيه ال commissaire. مغنيه المدينه، لعبنا فيها تما، لعبنا فيها مع الوداد، لعبنا مع الوداد في مغنيه. ما لعبناش معاهم plutôt في مغنيه، mais لعبنا في ما عرفت، في مغنيه، لعبنا في مغنيه مع وداد تيليمسان، لعبنا مع وداد تيليمسان تما. والو. النش. هادشي راه تنقول لك عرفتي في 2004. اما انا هادشي اللي قلت لك زعما ديال الماس، الماس راه في 2011، 2012، 2011 plutôt. 2011 بعدا كانوا الفيروجات، في 2004 محال. وما كاين والو اصاحبي. ما حدهم تيزادوا وما تيقداموش، فهمتي؟ 2004 تلقى عندهم لاعبين. 2014 مشينا لسطيف تمايا، راه ما عندهم والو. راه ما عندهم والو والو والله العظيم. الدراري ما عندهمش هما، راه يتقبلوا. اش كنت زاديتي تما سعيد؟ الكره ديما مشات، ما عندهمش. الله يخلي لنا ما عندهمش. الله يخلينا بلادنا ولا يخلينا مليكنا، الحمد لله عايشين الله بخير، والخريطه. هي الخريطه، صافي دير لها. خويا الصحراء مغربيه، شو يبقى جمل، الصحراء مغربيه. كنتمنى من الشركة الراعيه ديال الاقمصة ديال نهضة بركان حتى هما يتبعوا المساطر القانونيه، لانه هما صيفطوا انذار. حتى دوك الناس مكلخين. صيفطوا انذار راه السي خالد فاكرني هو اللي صيفط، عرفتي السي خالد؟ ناس مجمكه. هو اللي صيفطوا انذار للفاف، الاتحاد الجزائري لكرة القدم، بخصوص لان خويا الجزائري راه ما يمكنش بركان عاطيه l'exclusivité لواحد la marque وتجي تصوب لهم tenue، واش فهمتي؟ هادشي راه تخربيق. Voilà، تخربيق. Donc اخويا الطنز هذايا البهلان. والله. التكلاخ. هادشي الله ما عرفتش من تقول لي، قول لي بحال هكا تهيطيك، شنو تهيطير هذا؟ شنو هو؟ ما يطير اخويا. هو تا حماري تا صاحبي نيشان صاحبي، تا هي هذا التكلاخ هذا المبين، هذا هو هذا صاحبي. طابع ليا تونيات، اش تسير طبعوا من راسك هذوك التونيات تما. طابع لي يعني يعطيني تونيات ديالي سميتهم اللي مصادق عليهم من طرف الكاف، هو الجهاز الوصي على كرة القدم في افريقيا صاحبي، وهاد ال tournoi هادي منظمها الكاف. نتوما كنلعبوا عندكم l'aller، راه la CAF هي اللي منظمة ديك. حنا راسلنا الكاف، والكاف قالت لكم ردوا التونيات للناس ديالهم، راه حنا اللي مصادقين على دوك التونيات. يعني ما عندكمش الحق كاع، ما عندكمش الحق. ولا ما رديتوش التونيات راكم تعتبروا خاسرين. الخلاصة خويا حمزة راه خسروا صافي. مرحبا الدراري، الله الا فرحانين على العشرة، بعدا نسلموا على العشرين ديالنا، فرحانين. شكرا على التفاعل ديالكم، العشرين ديالنا برا المغرب، كندا، امريكان. الله يعطيهم الصحة. الله يعطيهم الصحة. الله يعطيهم الصحة. حنا عندنا 20 فيكين، فهمتي؟ Classe. فيكين هادو عارف. مرحبا خويا سعيد، كي داير اخويا؟ الله يحفظك خويا نبيل، خويا حمزة، تحياتي. توحشك خويا اشرف، نموت عليك العشرين. تبغيكم بزاف. Présence ديال اشرف هنايا. ضروري ينوض عليه النحل. عرفتي دابا سعيد كنتي في السبعينات كتلعب معاهم jongler شي 4 5 ولا صعيب؟ ها كيفاش jongler 4 5 زعما؟ على واش هذوك كانوا كيعرفوا jongler؟ ماشي ثقيل عاوتاني. هما ما كانوش يعرفوا jongler بصح. لا، كانوا كيجونغليو بال tibia. تعرف العقول ديالنا خويا نبيل، الله يسهل عليك. ولا زعما البالون ثقيل على سعيد، فهمتيني؟ ثقيل شوية. قدر كان فيه الداخل كيخبيو فيه الفلوس. لا، التحية لذوك الناس كاملين القدام الصراحة، شرفوا المغرب وشنعطا، واخا ما تفرجنا فيهم باش نعاودوا نقولوها. خويا حمزة بورزوق اخويا، جيتي بريكس اخويا بال tenue. نور الله يعطيك الصحة. ترى شوف بان عليك في الصدر. لا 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 والو، راك عارف. والله جا ضعقك over، ما فهمتي ال over over ال over هو اللي خدام. هادشي اللي كاين ديال سعيد. تحية لك اخويا نبيل، تحية سعيد مولاي اشرف، تحية العشران ديما معاكم، الله يخليكم لينا ديما منورين اخوتي، وتحية لكم على التفاعل، وديما مغربه. ديما مغرب الدراري. كاس. والمغرب. الكاس العشرين. والمغرب طق ولا غير نوض لينا، سمع لنا، سمع لنا. عندك الدق، الكراطه تبقى باق باق. عنده واحد الكراطه ما كايناش في الجزائر، عرفتي كضرب الدراري. نسلموا على العشرة ونقول لهم باللي شاركوا معنا بزاف ديال الناس الدراري بواحد الطريقة اللي مضحكه، ماشي مضحكة زعما mais شنو مضحكه؟ ترى الوالدة انا قالت لك راني شارك، تقول والله. ولا عطيني اي اي تا هو. اي امريكان سعيد تندوي معاه، تندوي معاه. الله يخليها لك خويا حمزه. الله يخليها لك. امين، الله يجازيكم بخير. يقول لي، اقول للنبيل راني جاوبت la page ولا يخلي لي ال tenue ديالي. انا قلتها لك. والله حتى خويا نصيفطوا لها، انا غنشري ونصيفطوا لها cadeau خويا، واحد الله العظيم. ولا داك اللي نحرك معنا. عندك. واحد. على كان الخوت كلهم خاصهم التونيات، كلشي عاجبهم الدراري. والله الا، ولكن الطريقة مضحكة باش الناس كرهنا التونيات كاملين ياخذوهم الدراري. اللي بغيت اخويا حمزة وفتاح اللي نقولوا هو ان الطريقة مضحكة باش الناس تجاوبوا، à part حنا قلنا لهم commentaire. انا راه غلوفو جا شاف بحال هكا، قال لي خويا راه كومونطيت. اي تا هو. ما تعطينيش تشيبس، خرج لي ديك ال tenue، كيصحاب لهم انا راه غادي وفهمتي. اي تا هو. شنو هو كيدور في دربهم واللي كيبان لك يعيط لي appel vidéo، خويا هذا راه جاوب خيتون الحريري انا. تيلوح عليك العجر. تيلوح عليك العجر. الوالد ما كان في اخباره والو، توقف عليه واحد العساس ولا بعض، قال لي خويا، قال لي راه قول ولدك صيفط ديك ال tenue راه جاوبنا. طلع. المهم راه غادي يربحوا معانا، راه ما غاديش يضيعوا. كلشي غيربح ان شاء الله. مرة بدات تدفعني على هذا، فهمتيني؟ صافي. parce que كنسهاو. صافي. وانت اللي كتسمع. صافي، OK. donc الدراري كنتو بزاف اللي شاركتوا، صراحة كنشكركم بزاف، و ماشي ما كرهناش هذيك اللغة الخشب ديال ما كرهناش نربحوا كلشي، ان شاء الله غادي نحاولوا نربحوا كلشي ال maximum. والله غنحاولوا. غير هو واحد الحاجه، الدراري اللي ربح اليوم ما يعاودش يصيفط. غدا عاود يربح غنشدو غنقول له اجي عندنا invité، اجي ونخليو الفتاح. لا غنصوروك، دير لنا شي deuxième compte زعما يا فهمتيني، والله تنخطفوك وخلي بنادم يربح. يلا الدراري غنعلنوا على الفائز مباشرة. donc اللي فاز او ال commentaire ديالو جمع اكبر عدد ديال les j'aime، ديال الاعجابات، هو السي امين كسواد، هو مول ال compte ديال امين كسواد 4734، حصد 159. امين كسواد 159 j'aime، هذا هو الفائز، هذا ربح معنا ال tenue ديال الوداد. هاني لك. ديال السبعينات. علي امين شوية شوية الاخر، علي امين عندنا واحد كذا قرينا من الفوق، امين امين. المهم امين دا معنا ولا دابكم خدامين معاك اخويا امين، تتعطيهم شي لعيبة. ثاني غنديروا tirage au sort. donc الدراري واحد فيكم غيدير، نعطيه تليفون، عطية حمزة. غيدير بحال هكا واحد سبعة هنا، اللي غيبان ليه يقول لنا. واخا حمزة انت عندك الدين ديال التصرفيق، سير سعيد دير لي بحال هكا، انت راك مشكرف. ها هو دار play. يشد غانيش. يلا. نطلع الفوق ولا لتحت؟ فين ما بغيتي. يلا هو قلب التليفون. جاتني حمزة بورزوق. لا ما جاوبش. لا تحية لحمزة بورزوق. شكون؟ ها هو الدري، شكون هو؟ الله يعطيه الخير. ولا يربح. واش مجاوب؟ لا ما جاوبش. ما مجاوبش. عاود دوز. دور التليفون، دير بحال هكا ودور التليفون. مزيانه هكا. عينيك باش ما تشوفش. صافي. خليها صبعك ودور وجهك. نشوف. يلا. صافي. زيد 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 زيد. يلا حط صبعك دابا، حط صبعك، سير قرا لي شكون هذاك اللي مجاوب. ما عرفتش. لا. ما مجاوبش. سير حمزة. سير حمزة. وانا الكسولين انا تا هو ما تيجاوب. سير حط صبعك. صافي سير شوف مجاوب. مجاوبش عاود. ولينا راه كيجيوها في كومونتيرات واعرين. نربحوهم كالصون هادو. تا خويا راك عزيز. لا راه عيطت، عندك دخول ديال التصاور عندك. سير حط صبعك، سير شوف واش مجاوب. خوتي انا محمد من كازا وانا رجاوي. هو ديالي يعني. ما مجاوبش. برزق هو القدوة ديالي. ربعك برزق كاسكيطه، ندمت ما جاوبش. زير شكون؟ كاع سميتو سيدي حمزيكس 33. حمزيكس ربحتي معنا تونيكس. حمزيكس. هو حمزيكس 33. جاوب. قال ليه marqué، قال ليه يا جره ماركيتها، قال ليه هو ماركيها مزيان. تحياتي خويا نبيل. كيف. قرينا لك ال message كامل. قال لك oui. تحياتي خويا نبيل، ما حياناش حنايا. خويا انا راه ما عندي ما نزيدك، توني اللي كاين وغنتاخذ زعما. هذا حمزيكس 33. حمزيكس ربحتي معنا توني. screen باش صافي، ها هو screen حمزيكس، انت معنا خويا حمزيكس تدبر علينا، عطاك شوني، عطينا فيها شي 20 درهم، فهمتي؟ ضروري هو خويا غندير. دراري باقي حنا في المسابقة ديالنا ديال التونيات اللي كنقدموهم من الخوت ديال LF Sport Wears، ياك بحال هكا ب l'anglais اخا حمزي؟ مزيانه ياك نقيه. شنو فيها هذا؟ هذا فيه tenue. Donc voilà، عطيني غنربحوا اليوم عاوتاني جوج تونيات. الدراري فين درتي يا اشرف؟ فيه ها هو الاول الاخوان. توني ولا كيبيعهم وارد. اشرف ولا كيبيعهم الله الله. توني وارد ياما la Coupe du Monde. يلا Coupe du Monde هذا سعيد عقل. كانوا تيخلاو الراجل. ديال عمر. voilà الدراري. تيخلاو. جوج تونيات ها هما. الاول. هذا غادي نربحوا توني ديال الرجاء ديال المونديال 2000 في البرازيل. الدراري سولوا واش بغيتوا هذا ولا بغيتوا هذا. اللي بغيت نعطيكم برزوق ها هو. فهمتيني؟ فهمتي ياك؟ هذاك ديال 2002 تقريبا. لا، هذا ما نعطيش لكم، انا لابسو، فهمتيني الدراري؟ كاين واحد اخر. كاين. عندي واحد جديد. voilà، وغنربحوكم هذا ها هو، هذا ديال المغرب 98، المغرب 98. يوسف شيبو. هذا يوسف شيبو باش ماركا على راسه. زيد. وهذا راه كما ها قال هو. لكم السي حمزة هذا ديال مونديال 2000، هذا هو باش ضرب القرقوري على النصر، كان لابس ابيض ولا اخضر؟ I don't remember. المهم هذا هو باش ضرب القرقوري على النصر من ال centre. سؤال الحلقة غادي نرجعوا فيه لحلقة خونا وصاحبنا خالد العسكري. سي خالد العسكري في مدينة ميسور ملي كان كيمشي كي تريني في مدينة ميسور كان كيدي معاه مسجله باش يتريني ويتصنت مع راسو. لاش كان كيتصنت؟ واحد الشاب رزقي، جوج شابه زينه، شابه زينه، ثلاثة الحبيطري. باغي تقول شنو؟ ونذكروا مرة اخرى وخا دي خصكم تكونوا عارفين الهيد ديالنا، حتى خيار صحيح ما كاين في هاد الخيارات الثلاثة. رجعوا للحلقة وتفرجوا، نذكر الخيارات اللي كنعطيكم راه ماشي صح. donc عارفين القاعدة الدراري، جوج ديال الفائزين يكونوا معنا. الفائز الاول اللي غادي يحصل ال commentaire ديالو اللي فيه الجواب الصحيح على هذا الفيديو، هذه الحلقة على اليوتيوب، الاكبر عدد ديال les j'aime هو اللي غادي يربح معنا توني ديال الرجاء مونديال 2000، توني لعب به ناطير. المهم قبيلة كان القرقوري دابا ناطير كي كتبادلوا في زكريا السفري. خرازي. لا. مستودع. كاين مستودع اولي. خرازي. مستودع. خرازي لا دخل contre مدريد في الاخر. ياك كان باقي يلاه طالع. باقي صغير. bien sûr، والمباركي. مستودع يوسف. أشامي. اشامي. اشامي ماركة كاع، bien sûr. رضا. رضا الرياحي، اوه. الله الله. الله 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 الله. donc ال commentaire اللي فيه جواب صحيح اللي غادي يحصل على اكبر عدد ديال اللايكات في هذه الحلقة هو اللي غادي يربح التوني ديال الرجاء تحية مونديال مصطفى 2000. الشادلي خونا. مصطفى الشادلي مازال يجيبوا. مستودع. مستودع هذاك جبدته انا هو الاول هذا. وال tirage au sort غادي يكون على commentaire في هذه الحلقة غيربح معنا هاد التوني ديال المنتخب 98، نذكر مقدم من الاخوة ديالنا 11 Sport Wears، 11 Sport Wears، تحية لهم. Sport 11 Sport Wears. دراري بصحة الكيسان. الله يبارك فيك. شنو فيهم؟ اش كتشرب انت؟ بلي عامل لك حمارو، اش كتشرب؟ حمارو الاخضارو تريح صاحبي تريح انا فيه الماء والله الا الماء نقطر لكم وشوفوا صاحبي واش العيب نقطر والله الا نقطر. ها؟ بغيتي تشكر. كره في 90. حمزة بورزوق. سعيد فتاح العيبات الله يلك شي نادوكس. انت ما كتحملنيش بين درت لي شي حاجة اشرف هذا مريض شي نهار نقول لهم اشرف المعناش. هذوك التونيات ديال بركان خصهم يقلبوهم اللي ردوا لهم. ياك اخويا انا ما نعاودش نلبسهم انا هذوك التونيات. وياه. وخصنا نكونوا كندويو صاحبي، راه كانوا عندهم محتجزين هذوك التونيات، ما عرفتيهم يكونوا رشوهم بشي توشيات، حنا ما عارفينش والله اعلم اخويا، فهمتيني؟ وانا راه بنادم خيب. وبنادم رخيب. عندنا ال double بزاف ما تخاف. فهمتيني؟ صافي ريكيبيرينا التونيات ديالنا هذوك يصدقوهم بركان. لا ما يصدقوهم، خليهم لهم تما. لا لا خليهم خويا، تما. لا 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 تاكرازيهم صافي، تحيدهم واش تعطيهم لشي واحد اخويا. فهمتك، oui. بصح واخا، مرحبا بكم العشرين. بداو les sujets ديال حلقة اليوم. bien sûr غنبداو ببركان. شنو وقع بركان؟ بركان اللي ضحك، وقع الضحك. والله الا وقع الضحك بالله. وحاليا باش نقولوا للناس، حاليا بركان مؤهل لنهائي خاصو يتأهل. الكونفدراليه. خاصو يتأهل. مبروك علينا. مبروك مبروك. علينا. الانتصار. مبروك. الانتصار. انتصار. مبروك مبروك الانتصار. الانتصار. تأهل. تأهل غتحسن فيه الكاف. الا ما بغاتش هذيك الكار. لا. ضروري. رسميا خصها تخرج لنا باش شي حاجة قرار كتابي يعلن على ان بركان تاهلت النصف النهائي. اللي بغى يمشي لسويسرا يمشي، اللي عنده باش يمشي لسويسرا ما عنده حتى راسك سير اخويا، انت عرفتي فين سير؟ حتى الريجي. مشيتي لها انت؟ مشيتي لا، لها؟ مشيت للفيفا. الفيفا، مشيتي مشيت للفيفا. للفيفا، مشيت لزوريك. اه سويسرا، انت مشيتي حارك. يلا نمشيو. سير. يلا نوض بركان اللي مشاش نذكروا. حارق هو. مشى هرب. ما مشاش انا ما حارق. حارقش، انا باقي عندي الوراق هذيك الساعه، باقي عندي الفيزا كانت ديالي. الوضعية ديالو قانونية سليمه. هو هربان. كاينه. هو هربان. recherché. هربان. بغيت نتسارى شويه. donc الدري باش نقولوا بان الكاف راسلات الاتحاد الجزائري رسميا باش يرجع الاقمصة المعتمده. يعني هاد القرار اللي خرج بعد la CAF ما تمش الاحترام ديالو من طرف فريق اتحاد العاصمة والاتحاد الجزائري، وبالتالي فدابا l'avantage عند نهضة بركان. ونشوف الطاس والطاس، لان اول حاجة انا تولي شاريه هذه عامين ولا ما عرفتش عام قبل المونديال ديال قطر، هو في الخريطه. يعني حتى النية على ان درنا الخريطة على قبلكم، حتى واحد ما مسوق لكم. والله. بغيتي على المصادقة ديال الكاف على صافي. ملي صافي. كنكونوا داخلين شي مسابقة رسميه، شنو هي الخريطة اللي كدير لينا الكاف؟ ديال المغرب. ديال المغرب. هادي. برافو. هاي. هادي. وفاش درناها في ال tenue ديالنا صادقات عليه الكاف وصادقوا عليه اللجنة المنظمه، صادقات على ال tenue. علاش انا نبقى ندخل معاهم في نشرح لهم انا بان ال tenue مصادقه عليه؟ ولا باش عرفت راسي غنلعب معاهم كما قلتي انت نبي، باش عرفت راسي انا واحد غتحطني مع اتحاد العاصمة كاع على هاد القرعة هادي، باش انايا كاع ندير لكم واحد الخريطة نستفزكم بها ولا شي حاجه. لا تستفزيتوا، شغلكم هذاك. نتوما مقروصين. oui. لا هذه ما غنخرجوا على الاختصاصات ديالنا نبيل. هادو ناس طامعين لينا في ارضنا وباغيين باغيين يقسموك. لا من هاد التصرفات ما هما راه داك الشيء اللي قد اخويا سعيد يزيد. يزيد. جاي يتلف ويمشي. oui. اللي قد يزيد يبان لي اخويا سعيد. l'escalator طالع من هنا l'ascenseur كي فهمتي، داك الشيء صعيب. ما كرهتش انا ال finale ان شاء الله يتلعب في العيون. عندنا تيرانات ديالنا اخويا انا في سعيد. العيون. تيرانات عندنا امور. لعبوا في الخريطة كاع، فوق الخريطة نلعبوا حنا ال finale. ماشي مع التخربيق هذا اخويا سعيد، فهمتيني؟ وهذا الشيء حنا عندنا تيرانات homologués، terrain ديال بركان حتى هو homologué، كاين l'avantage ديال ال public تمايا. Terrain البركان terrain ديالها التاريخي اللي دات فيه deux coupes d'Afrique، وهذه الثالثة ان شاء ان الله. شاء الله. ان شاء الله. oui. و courage للدراري الرجال اللي عاناو اكثر من 24 ساعه. برافو برافو. رجال اللي داكشي اللي صمدوا. عاشوه تما يا نبيل ما عرفوا حتى شي واحد. حتى غيدخلوا غتسمع قصص اخرى. برك غير داكشي اللي شفنا في الانترنت، وواحد كيقول لهم vous êtes refoulés، vous n'êtes pas les bienvenus، وهداك الشيء داكشي التخربيق ديالو. لا، الدراري باش تكونوا فاهمين كتكون واحد المعاملة دابا، حيت الناس مولفين كيمشيو عندنا حنا الناس هنا في المغرب مولفين كيمشيو فهمتي باري فهمتي، راه واحد المغرب المطار ديالنا حنا راه كتدخل كتلقى بنادم ضاحك، بوليس ديالنا تبارك الله الحمد لله، oui. والناس اللي خدامين في المطار تما راه حاجة اخرى، حيت انا عشت داكشي اخويا حمزة، انا فاش مشيت تما حتى داك راه المطار كيدير داو لينا بعدا. ال matériel، كاميرات، داو لينا كلشي، واحد المعاملة تعاملنا تما راه ما يمكنش الله ما يمكنش يهديهم. تصورها. بديت كنت انا ما تيقش في الاول كيفاش هاد الناس كيعاملوا هاد الناس بحال هكا، كنمشيو لتونس كنمشيو لمصر الناس كيرحبوا بك، وبالعكس فاش يسمعوك صحافي ولا عندك واحد تيكبروا المهمة بك، ديال هنا كيكبروا بك وكيضايفوك. انا في مصر كيضايفونا هذوك شوف الناس الناس زعما. كلشي. و et pourtant مصر في هذاك المشكل ديال التصوير خايب، خصك تصاريح وراك عارف مصر كي دايرة، وما عمرنا تعرضنا لهذه المضايقات. عمر. ولا عمرك سمعتي كلمة العيب من عند المصريين ولا والحمد لله خويا حمزة ولا حنا حتى من عند تنرحبوا التوانسة. بكلشي لا، والله. من عند الليبيين. تونس من عند الليبيين. والو. ليبيا مشينا لها في عهد القذافي تنقول لك حنايا. لعبنا مع الوداد تمايا في طرابلس والله العلي العظيم لا هزونا فوق من راسهم. علاش اخويا التعامل حمزة راه حنا ديال فين تيجيو عندنا تنكبروا بهم، ما عمرنا حنا مع شي بلاد ولا شي فرقه ديما نرحبوا بهم. راه مشينا حنا لتونس، مشينا لمصر. تنجيو المغرب الحمد لله كلشي فرحان، كلشي مرتاح. فاش كتلقى كعب غزال، oui. فهمتي، البيض، والله. التمر، اللعيبات، تمر كبير، عرفتي قداش التمر تبارك الله عندنا. عرفتي هما راه عندهم ميلفاي وما في خالف. donc الامور كنظن بان ما عندناش نستريساو. الدراري كانوا في الموعد، صبروا، عرفوا بان داك الشيء خصهم يصبروا عليه، فصبروا، برافو، صفقوا عليهم. oui. bien sûr، عاشوا l'enfer. لانه باش ما عارفش شنو حتى كتسنى المراسله ديال الكاف وانت خصك ترتاح وتابعك match، و match très important اللي فيه بزاف ديال الصخب. الدراري عرفتي على pression كانت عليهم الدراري مع هاد الحالة هادي اللي كانت نايضه. هادشي راه الماتش ما تلعبش. كنت تلعب راه مشكل. انا كنقول heureusement ما تلعبش الماتش لان الدراري ما تريناو. ديك راساش ما داروا والو. تصور كون تلعب، وكنظن بان كان يكون avantage كبير للاخرين. ماشي الدراري باركين تيحيدوا العيا في المطار. ملي شافوهم تما دخلوا ديرونجاوهم وبغاو يتضاربوا معاهم. قال لهم خصكم تخووا المطار. بغاو يخسروا البركان forfait بهذاك التريكيل ديالهم. جاب الله مشاو ناس تمايا اللي مدوزين l'Afrique وعندهم خبره كبيرة في البعثة ديال، لا من الرئيس ديال بركان، لا من الرئيس المنتدب، لا من الناس اللي كانت ديال المكتب سي حكيم. تمايا. كنحيو سي سي حكيم. حكيم، سي مدران. سي مدران، البعثة عاد كاملة. زيد البعثة الصحفية اللي كانت تمايا. كنحيي خويا التلاغي. bien sûr، الدراري. اللي الاخبار كلها كنعرفوها، ال mise à jour كلها كنعرفوها من سي عنده. محمد التلاغي وصل كل شيء تبارك الله، كل شيء كان على علم بما يجرى في والمشكلة انا كنت خايف من دوك كاملين، خايف من التلاغي. التلاغي كيتعصب، كان ضارب لينا في الكاميرون، التلاغي ضارب لينا في ذاك الماتش الاخر. الدراري والله عرفتي كاملين. التلاغي عنده واحد الدراري النظر كاملين. كيعيدهم كيبدا يشقلب. انت راك تعرف. برافو التلاغي خويا. انت تعرف الناس ديال الشرق عندنا شوية حارين، فهمتيني. ورجال. رجال. شوف، مصنع ديال الرجال. تعرف الناس ديال الشرق شوية حارين وداك الشيء، ولكن اللي كنوه عليه هو داك ضبط النفس اللي كان تمايا. كانوا تبارك الله واحد الدبلوماسية كبيرة في التعامل، ضبطوا النفس ديالهم رغم دوك المضايقات كاع. سمعنا بانه وصلت حتى الاعتداء على اللاعبين بالايدي، فهمتيني. والحمد لله ما تسجلات حتى شي تجاوز من عند ديالنا. الله يرحمه. الحمد الحمد لله. لله. الدراري برافو عليكم. برافو، oui. بنادم واكل وشارب وشمتي، بنادم مرتاح. مرتاح في راسو، وعايق واكل الفيتامين، عارف راسو اش كيدير. عايق عارف عايق تيابو. بالملعوب. عايق. عايق بالملعوب نبيل، هادشي ما باين. راه خلاك تاع قال لك غادي كيقدامو والله راه prévisible هادشي اصاحبي. تدير لي في هادشي بالعاني بحال هكاك، عرفت والله ما عرفت. يخليو الكرة كانوا بوحدها ويخليو كانوا 10 السياسة بعقل بوحدها. زادوا zéro ولاو 100. دابا راه عرفتي شحال اصاحبي، والله. واحد ما تيفهمش. وعاود دخلتي قبيلة لل terrain ولابس ال tenue، شنو زعما وما داخلينش les arbitres؟ اش بغيتي، اش من message بغيتي توصل تمايا وانت خارق القانون؟ وديك 60,000 اش غيديروا معاها اللي دخلوا؟ هذوك 60,000 اللي دخلوا شنو غيديروا معاها؟ دخلوا فابور بعد هادو. الهضرة اخويا سعيد الله يرحم الوالدين، الهضرة ديك 60,000 وكانت مدخله شي حوايج اخرين ما شفتيهمش، مدخلين معاهم تيفرقوا عليهم في دوك التصاور ديال هذوك. شوفوا الناس بلاي ستيشن جيبوا لهم على الاقل سيبير، بداو لهم بالسيبير بحال حنا فهمتي، حنا دي واحد 40 عام ديال تريبوتيك السيبير. كاع ديال- بداو لهم شي حاجة ترفيه، هادشي راه مابقاش كيرفه صاحبي بنادم. donc bravo الرجال ديال بركان لحد الان. برافو. كنقولوا التاهل في انتظار، بغاو يمشيو. لا، لا، خاصهم الى عندهم ما باش عرفناش يمشيو. ما عرفناش حتى شنو نقولوا في هذا الموضوع هذا اللي شنو بساله زعما، بساله، ماشي حامض، ماشي حامض. لا، غيخرج لك واحد بنادم اخر دابا بدا يخرج لك عاوتاني بدا يقول لك الله بركة من الفتنه، بركة من هادشي. واش كاين شي حاجة اكثر من هادشي؟ تهدد الوحدة الترابيه ديالي وتقسمني وما عرفت شنو باغي ليا، وبغيتيني انا نبغيك ونقول لك لا الله يسامح الدراري ولا الله يهديهم. دابا عندي سؤال واحد باش نختموا هذا الموضوع هذا. دابا هذه ماشي اول مرة كتوقع، وقعت مع الدراري الصحفيين اللي تحتاجوا كنظن اكثر من اسبوع في الالعاب ديال البحر الابيض المتوسط كان في الجزائر، قلت على الدراري وهذوك ال U17 اللي سلخوهم تما. الدراري سلخوهم تما. نزل لهم بنادم من الجمهور صاحبي. الصحفيين ماشي مرة ماشي جوج، وقعت للدراري في الرياضية راه يقدروا يقولوها بزاف ديال الدراري. حنا وقعتنا جوج مرات في الراديو، دائما نفس المشكل. انا بغيت نعرف وبغيت نفهم علاش ماشي شي مرة تسجلات شي حاله مماثلة في مطار محمد الخامس jamais مع شي جزائري. ما مسوقينش ليك اصاحبي، ما كتدخلش لينا هنايا، كتدخل كيضحكوا معاك كتدخل صافي. ما مسوقينش ليك اصاحبي، ما مسوقينش ليك. فين بعيد علينا انت باش نتسوقوا ليك اصاحبي، بعيد. ما نمشيو نضربوا مع شي واحد في ال niveau، انت بعيد اصاحبي. وي نبيل، هذه تتبقى رياضة. الرياضة بوحدها والسياسة بوحدها راه عندها ماليها. وباش مرة اخرى ناكدوا عليها، الخريطة في التوني ما عندها حتى شي علاقة باي مسالة عرقيه او لا دينية او لا سياسية. هذه خريطة ديال بلادنا، كيف ما دايرين ال drapeau ديال البلاد، واش دابا ال drapeau ديال البلاد الخريطة ال drapeau ديال البلاد. الكوت ديفوار لعبات به عادي والله. يلا لعبات به كوت ديفوار حتى هي. اش بغيتي تقول لي؟ اودي والله الا كيضحكوا وحق الله العظيم، الله يهديهم. donc الدراري مشيو لمواضيع اخرى. donc في انتظار فوتسال المنتخب الوطني. bravo bravo دقيقو الدراري، وتنتمناو الشفاء العاجل لهذاك الوليد اللي تصاب. جواد الصراحة، وبغينا يرجع في اقرب وقت ان شاء الله، من احسن اللاعبين في العالم كاين اخويا حمزة. ونتمنى احسن اللاعبين اللي في العالم الله كاملين تبارك الله الدراري كواري يدوخوك اصاحبي. واخا اليوم راه لقاو شوية ديال الصعوبات، ولكن la première mi-temps première mi-temps الحمد لله الامور مشات تحلات في الاخر ديال la première mi-temps. انا ما بغيتش نتعلق خويا حمزة راه يحلوها. خدينا واحد le risque شوية باش لعبنا بهذاك le cinquième joueur، حنا الله اعلم حنا كنتفرجوا، حنا ماشي متخصصين، نستمتع. كتعجبنا الروح اللي كيلعبوا بها هذوك اللعابه، كتعجبنا la technique ديالهم، كتعجبني هذوك les permutations ديالهم، الروح ديالهم، la facilité باش كيدخلوا. هادشي كامل كنشوفوه حنايا كنستمتعوا به الحمد لله. وتحية لهم، تحية لهم. اللقب الثالث على التوالي، c'est pas évident. ماشي سهلة العيون دابا في الرباط. ما كيف ما قال سهيل ماشي سهلة، ماشي سهلة بزاف. تحية للسيد كيك، وتحية لهاد الوليدات هادو على التضحيات الكبيرة اللي داروا من نهار بداو، والالتزام ديالهم، l'engagement كبير من نهار بداو حتى لدابايا وصلونا للقمه، القمه ديال الفوتسال لا افريقيا ولا عالميا. الحدان ديال ومازال كنتسناو منهم بزاف ان شاء الله، ان شاء الله مازال ان شاء الله عرفناهم ما غيخيبوناش ان شاء الله يا رب، لانه كاين رجال تمايا الحمد لله ان شاء الله. والله يسهل عليهم ومبروك عليهم هذا الانتصار وهذا اللقب هذا اللي كيستاهلوه، وتحية لكم الرجال. وشحال صبر معاهم في دخل انت سعيد الدراري ديال الفوتسال؟ صعيب ما تاخذهاش. لا تاخذها. يلا مشيو للبطولة ديالنا خوتي، مشيو للبطولة اللي واسي بدا كيبعد. على التخمينات ديالي غادي مزيان. انا جولة 26 جيب كلشي لاصق دابا انت ياك، جاب كلشي لاصق. كيفاش بديت كنبعد وانا لاصق؟ كيفاش بديت كنبعد وانا باقي في بلاصتي؟ بديتي كتبيعد اخويا حمزة، راه الجيش اللي بدات كتقرب. علاش كتقول لي انا بديت كنبعد اصاحبي؟ انا لاصق اصاحبي. oui لاصق حمزة لاصق، ولكن راه الجيش ربحوا الماس. انت كنتي طامع في الماس وفي الوداد وفي اسفي، واش نديروا؟ طاحوا مع فريق قوي. oui طارق شتي قبيلة السيناريو ديال الماتش، راه الماس صبرات ميطا اللي لعبات الماس صبرات physiquement نهارو في la deuxième كما قال حمزة قلة التداريب. les FAR عندهم les joueurs اللي يقدروا يبدلوا لك في الماتش في اي لحظة، و surtout les changements تيدخلوا. غادخل داك دياكيتي راه ماركا، راك تدخل تلعب تدخل تلقاه موجود. و la facilité باش كانوا كيوصلوا في la deuxième mi-temps ملي بغاو يهزوا ال rythme، الماس ما قدراتش تجيري هذاك داك الاندفاع ديال الجيش على المستوى البدني صح. خلي la qualité joueurs اللي كتلعب في la défense وبزاف ديال الحوايج، واللعابه ديك l'entraînement اللي ما كيترينيوش راه بانت عليهم ملي كطيح مع فريق اللي منظم و structuré وعارف اش باغي وعنده احسن لعابه في المغرب. هذاك هو السيناريو اللي كنتي كتشوف، هذاك هو السيناريو اللي تتسنى. برافو عليك سعيد، راه كانت راه في الاخر راه كانت الله يحفظ النتيجة خمسة كاع ولا تكون اكثر. ولكن بغيت نفهم واش les FAR واش وسعوا l'écart بزاف ما بينهم وبين الفرق ديال البطولة، حيت انا بان لي فرقه اللي كتربح كل ماتش كنظن هاد القضية ما شفناش من شحال هادي. راه دابا راه 64 نقطة، فين غاديين؟ مزيد خلوهم ما بغيتش. لا واش بصح les FAR طلعت ال niveau بزاف par rapport ال niveau ديال الفرق الاخرى في البطولة. انا هادشي اللي كنحس به. ملي كتشوف les FAR كتشوف بحال فرقه كتلعب في واحد ال niveau، فرقه كتلعب في niveau اخر. كاين استقرار، فهمتي؟ تلقى واحد الفرقة كما قلتي عندها واحد الاستقرار، عندهم لعابه في المستوى، عندهم مدرب في المستوى، ادارة تقنية في المستوى، جميع الحوايج اللي خاصو تلقاهم موجودين. كاين واحد التكامل ما بين هادو الاطراف، كلشي موجود. علاش ما تكونش بحال هكا؟ ها ما بغاتش. انت عندك احسن لعابه، احسن مدرب، تتريني في اجواء زوينة، ونتمناو لهم التوفيق ويبقاو هكا. عرفتي les FAR ولات في حقره، ولات كتشوف الفرق كتحقر عليهم. بطوله. مزيانة. فرقه مزيانه، فرقه صحيحه. ما فرقه صحيحه وكتأدي اداء صحيح. يستاهلوا، oui. اداء صحيح ب le sens propre، يعني ما كاينش beaucoup de déchets، اكثر فعالية دفاعيا اقوى. اش كتسنى من هذا الفريق هذا بحالك الا بيكون منافس على اللقب؟ وايضا هو الحامل ديال اللقب، يعني كاين واحد la continuité كما دوا عليها سعيد، كاين واحد الاستقرار. داكروز باقي خدام في الادارة التقنيه، عاد شوف l'ossature ديال l'équipe ديما بقى هو هو، كيلعب مع بعضياته واحد 3 سنين et plus. لا جبدنا حريمات وجبدنا الصوابي ومفيد. وكرم شارك فاتي وشارك سليم. ولكن باش نقول لك باش نقول لك المعلومة اللي يمكن قليل اللي عارفه، قليل، ونقول لك المعلومة القليل اللي عارفه هو ان les FAR سالاو les recrutements ديالهم. ديالاش؟ اخبارك ديال العام الجاي. ديال هاد الصيف. ديال هاد الصيف سالاتهم les FAR، داروا ستة ديال الانتدابات اللي دارت. باش عرفتي؟ وكيفاش باش عرفتها؟ انا عرفتها، علاش بغيتيني باش نعرفها؟ باش زعما عندك مصدر ديالك زعما. ستة الانتدابات اللي les FAR سالاو les recrutements ديالهم، sauf الا مشى شي واحد في هذا الميركاتو هذايا، خصهم شي واحد، شي لاعب بديل باش يعوضوا هذاك الخصاص اللي مشى لهم. يعني انت بغيتي تقول لي بان الخدمة ديال الصيف سالات les FAR في شهر؟ سالات دابا، سالات les FAR. Les FAR عارفه راسها اش كيتسنى العام الجاي، وعارفه خاصها تلعب la Ligue des Champions، وعارفه النكسه اللي دازت على هذاك العام و la faute اللي دازت على هذاك العام وذاك الماتش اللي كانت تستاهل دوز فيه وما جراوش الدراري بواحد الشكل مناسب، لانه الماتش عرف جوج اداءات، الاداء ديال l'aller كيختلف على الاداء ديال ال retour. عاد زيد الملعب اللي ما لعبوش فيه، ما كانوش les sensations، كان سبب رئيسي في اقصاء الجيش ثم اقصاء الوداد هو الملعب الكبير ديال مراكش. اولا ال côté ديال ال public، عاد زيد la pelouse كانت وصعيب هذاك ال terrain ديال مراكش، صعيب صعيب. كانت catastrophique، واكله العصا، abîmé، ماتشات كتلعب فيها الاتفاق، كتلعب فيها الكوكب، كتلعب فيها الكوكب. سبب مباشر في الاقصاء ديال هاد les deux équipes. راه اللي دويتي على ال banc de touche ديال les FAR، راه في اي مرة كيدير الفرق. راك شتي دياكيتي دخل حل لك الماتش بهذاك ال deuxième but اللي كيتحمل مسؤوليته الجول، لا في ال deuxième لا في ال troisième. علاش الجول؟ الجول اخويا، مالك؟ ما شنو؟ ما تجبدش هذاك الشيء اش تجبد؟ لا كتحبس في الماس وما تجبدش هذاك الشيء اش تجبد؟ ولا تحبس. دابا داك ال tir ديال دياكيتي. مازال ديال دياكيتي صعيب، اما ديال زحزوح علاش ما يتجبدش؟ واش زحزوح راه نزل عليه. دارت زحزوح عنده ضربه خياليه، انا تنقول. شنو؟ ولعاب كويري ولعاب كبير ولعاب كبير، وضربها بال pied faible ديالو وضربها بالعسريه وبحال ضربها باليمنيه. هو كيضرب gauche. ولكن انت كتحبس في احسن مدرسه ديال الجوال في المغرب وما تجبدش بحال هذاك الشيء. جبد هذيك سعيد ولا؟ اه، تتحبس معايا بهذاك البوا بحال هكا، كتحبس معايا بهذاك الكرش اخويا نبيل. انايا بدا تقولوها ليا، واش كاين شي جول بحال هكاك عنده داك البوا؟ خلي الوقفة ديالك في ال terrain، القراءة ديالك، les anticipations. انت كان عاجبك شهاب؟ وعاجبني، ولاني عاجبني راه حتى الميزان ما عاجبنيش ديال شهاب. تعجبني la prestation اللي دار في l'aller مع طارق، اما موراها راه طاح ال rythme ديال شهاب. مزيان مع طارق. راه طاح ال rythme ديال شهاب ملي مشى طارق، هو المستوى ديالو طايح. و alors que تكناوتي معاه في المنافسه، يعني انا مع حدايا تكناوتي انا خصني نبدا نطير، لان عارف راسي غنديرها، غير دخل تكناوتي international، Champions League ات، لعيبات، خصني تخلع، يعني خصني نزيد نخدم على راسي ماشي نخلي ها تا رضا هز البوا. يعني ما كاينش منافسه. تفرج فيه. شنو، بجوج ناعسين؟ quand même رضا الماتش راه ربحك. ديال كاس العرش، ديال فتح سباته. فتح سباته. ولكن هنا ملي كدولي انا بحال كدولي كتقول لي مدرب ديال الكوال، حتى ما دويتيش على شهاب بوحدو، شهاب وتكناوتي، يعني مدرب ديال الكوال. راه ما تيترينيوش هاد اللعابه. اه، ما تيترينيوش، راه عنده الصح، راه الماستر عندها مشاكل. ما تهليتيش في l'hygiène de vie ديالك وعرفتي شنو تتاكل. حيت ما المشاكل. عاد باش ما كترينيش، ما كاينش فين تحيد هذاك الشيء، وما كاين لا contrôle ديال la pesée، ما كاين والو، وهي هذيك وراه هي الفرقه، هي كتحبس فرقه صغيرة وصافي. فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ ما زعما ما عندك ما خايف من الضغط ديال الجمهور، فهمتيني؟ اذا نتايا بطريقة غير مباشرة كتقول لنا زعما انا ما عندي ما ندير، انا ما تنترينيش. واخ، les FAR فتاح زعما حيد ديك لغة الخشب وداك لغة الخشب. داك المرقه ديالك غزاحيد، فهمتي؟ ها لغة كيفاش؟ كيفاش؟ لغة المسامر صريحه سعيد. زين. les FAR دات البطوله. لا شوف، قلنا وعاودوا نقول. واش كتخيل ان les FAR دات ال champion؟ واخا باقيين 3 ماتش ولا 4 ماتش، ياك اخويا؟ 4 ماتش. 4 الماتشات. دابا المشير الرجاء لاصقه، فهمتيني؟ الرجاء الاخرى تربح، الاخرى تقول انا موجود انا وراك. على حساب les matchs اللي باقيين تيبان لي داو championnat. بجاج زوكرات. هادشي اللي بان لي انا على حساب les matchs. غادي تشوف عند شكون اللي باقي لهم، باقي لهم اكادير، باقي لهم السوالم، تطوان والفتح. اسمح لي سعيد نقاطعك، ولاني الماتشات انا ماشي حقرت الفراقي الاخرين ولا شي، على حساب ال niveau ديالهم وال niveau ديال les FAR. شوف la situation ديالهم والوضعيه ديالهم في الترتيب. السوالم يلاه ربحات اليوم، يلاه دارت 26، يعني الماتش الجاي فهمتيني فاصل عند السوالم. والله ماس فاصل اليوم وعطاو 3 حمزة. ماس عندها والله ما كيبقى داك الشيء حمزة، اسمح لي انا ما بقاش داك شوف شوف اكادير هي لعبه، الاكادير دابا هي عندها، انا تنقول لك خصك تشوف la situation ديال les adversaires ديالهم، la situation ديالهم وغيربحوهم. لا عرفتي علاش؟ وتتخاطر معاك باش ما بغيت انا la situation يكونوا لاعبين على الطيوح شدهم les FAR تعطيهم قتله. نبيل انا كيما قلتش هذا هو العادي، هادشي هو العادي. ايوا ما تقولش la situation ديالهم يا حمزة. ما نسكت. ايوا انت كتقول لي لا خصنا نشوفوا situation ديالهم. شوف.